عليكم، شلونكم شباب؟ ان شاء الله كلكم بخير. رجعنا لكم فيديو جديد عن سلسلة بحر كرافت، ويانا اليوتيوبر كعبول. هلا شباب، اليوم عنوان الحلقة رحلة كهفية جو البحر او هنا بالجبل نحفر رحلة كهفية. يلا شباب نبدي. سلام عليكم شباب، يا بكل خير. رجعنا لكم فيديو جديد ويانا مستر روك. اقول لك وين البكاكس؟ هيا ورا. شلونك مستر روك؟ هلا حبيبي، يلا البس الدروع خلنا ننزل. لقينا قرية. يلا هاي حط لايكات شباب، لايكات. لايكات هواية نريد. يلا 1 2 3. شباب طبعا هنا اكو موارد كلش نادرة ادرى من الكهف العادي، بس هنا المشكلة تغرق. اصعد. راح اموت. انا شايف على اليوتيوب يبدون باب جوا وما ايش اسمه، باب يبنون. يلا طب انا راح طب. وين المكان ضيعته؟ واحد رقعني بترايندنت. يا خرب زين تعال كتلة حيدوك. يا كنت بعد نزلت. خرب راح اموت. سوي كيف بالدري؟ ايش سوي؟ قتلني. لا بطبخات شباب في الجبل. تعال يا معود عصير. حكت لي ابو ترايدنت، اعطيني ترايدنت. ورع اعطيني ترايدنت، اعطيني ترايدنت. كعبول اعطيني ترايدنت. الله هاي كلش نادرة، حطها بالانفنتوري. يا شباب خلنا نسوي باب، نسوي باب لنا. ها حبيبي والله اذا اوه نو. هوب كبر. كسرت الكوبر، كسرته. وانا ها كعبول جوا. انا بس اصعد، بس تعال يمي شوف بالبيت. بنت كسرت القزازة جوا، قدرت اطب للبيت من جوا. اخذ نفس، شوف تعال خذ نفس من جوا. حصلت هذا الكوبر اسمه رو كوبر. هذا كوبر يمكن ينطبخ. حصلت اروح اجربه. يمكن ينطبخ هذا. اي والله ينطبخ، صار كوبر. عندي كوبر صار. اوه جوا لقيت كوبر ايش قد. اي دا انزل نشوف الدايموند. انا اول ما اسوي بيكاكس. اي والله هنا تقدر تتنفس، لك طبيت بريفين. لك درد اسدان. دايموند وانا وقعت ما دمجت. تعال.
معلقة اللعبة عندي لافا طايرة. لقيت جولد. صعدت انت ولا؟ لا جوا بعدني دا اتنفس عادي كأنما ريفين عادي. حصلت الجولد. ما عندي شنو. ما عندي خشب. عندي خشب بس كشر اريد فحم. ما صدق عندي خشب. هذا شنو لابس؟ شباب ترى هذا التحديث كل الزين نزلوه شباب، اذا ما تعرفون نزلوه تنزيل خليكم من التعليقات. اكتبوا بالتعليقات انا احط لكم طريقة التنزيل. عندك معود عندك بس عندك فحم. لا ما عندي، انا دا ادور على الفحم. فحم كان اكو. ايه هناك. فحم زين. جوا حسن. سراب قصدي. مستر روك. تعال هاي جولد. انا عندي بكاك صاير موخر ما يتكسر بال شو يسمونه ستون. شلوني حتى نسيت اسمه. واحدة والجولد. روح دور فحم. فحم انا شفت. زيت الفحم فوق. لقيت ريدستون. انا عندي خشب وعندي الزيت. بس زيت فحم. والله مدق. ماكو فحم. شباب اسف على الرؤية عندكم، حسب كنت نلقي فحم. كريبر فجر. هذا كافلخ ريفيلخ تعال. فيني هو هذا اللي ينزلني. هذا هيك تفله بماي. دايموند لك دايموند. اول دايموند وينك؟ يا لقيت عندي بس دايموند وحده. تعال. بس متروس ذو تلفون. ايه اندمجت باللافا راح اموت. متت. لا ما متت انا زين. معلقة اللعبة معلقة اللافا عبالي مو لافا. سكليتون. دير بالك هاي لافا. هاي ما لافا دير بالك. تعال اطلع هذا مي. ذاك هو السكليتون. بوش ليه قلت ليه صعدت ليه. احتاج هذا العظم ما تحتاجه. سوي بون ميل. امشي خلنا نصعد فوق امشي. كعبول امشي.
دايموند وين؟ دايموند لا. والله لا. 4 دايموند. والله الأحداث طولية. شباب ترى مو غش، نزل تحديث وشوف. التحديث الجديد ضافوا فيه هواي موارد. لا يمكن نجيب سهولة. وين؟ اريد القي فحم ماكو بس جولد. بعدين خلنا نطلع. هناك شوف فحم. فوق بس. امشي يلا. وين جينا؟ ما لافا. خلنا نمشي. هنا. نزلنا من فوق. وانا كنت تعال تعال لقيت ايرون. تشوف اسمي؟ اي شفتك جيت. أنا دايما لابس. عشان سبايدر. شباب ليش بس حطينا كل شغلات؟ أنا وايد أصدق ليش تحصل صار؟ هذا الساوند جديد. أنا فوق ترى. بدي اشوف اسمي. إيه. تعال. ما ألاقي بس جول. حتى انا بس جولد. هاي ام جولد. كل أسبوع ألاقي. سيطلع ماي شافت. بس تعال شوي أسبوعنا ألاقي. بس تعال فلش بمكاني يا معود حصاد جوا. ألاقي أسبوعنا. وصلت ما ادري وين دا اصعد. ألاقي من الجوعة علي. اي بس تعال عوف العناكب. انا اسمي جوا صار مو. ماكو حتى مدالقي ايرون. والله ايش قد وياته. ها اعطاني اياها اعطاني اياها خل اسوي بكاكس لك وبكاكس لي. لك بكاكس بكاكس. يلا نمشي من ذيك الجهة وخلنا نصعد فوق بعد. دا اصعد.
امشي امشي يا معود امشي. امشي. والله ماينكرافت دوخة، بس حلوة هي اللعبة. خلاص وي كنت نجي بعد دايموند. وي يلا يلا، بكت نلقى دايموند. وش فيها ريدستون؟ دوني بس ريدستون. انا صعدت رجعت فوق ولقيت ايرون حتى. هو هذا اي هو دوني دوني. حتى كوبر لقيت بعد. بس ما وضحتني. نفس نفس اريد نفس. لا جوا جوا. الكوبر ما تقدر اكسره، وقع جي علي ماي. اوف دا احاول اصعد بس ما تقدر، الماي دا وقعني. الحديد. ساعد ثاني. صعدت. انا هسه اريد اجمع الكوبر هذا، اريد اجمع هذا الكوبر. هذا كوبر وايرون. بس ما احتاج فحم، انا حطلع من الكهف. بعد كمل اني. هي بعد. جمعهم من انا احسن لي. بس انا يمكن اجمع الكوبر واجي.
شباب هاي نجمع كومة لازم تعرفون ماينكرافت، وين اكو واحد ما يعرفها؟ كلكم تعرفوها. بس المهم لقينا دايما. مهم دايموند. شباب ترى ضاربين كذا بس مو احنا نسوي. وايد. حتى هذا مجموعة، هم جمع الكوبر. جنب عدة رايدي. لا وقعت، متت. زين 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 زين. انت هذا جنب عدة رايدين جوال. والله والله. جيت. وانا ايام ايام تعرفون. هاي. وانا هناك. هذا لا. ذاك شفته، اي ذاك. موت. تعزمهم حاصلني. عندي ايام قوي. والله نسيت. قتلت حسين روح، يمكن وقعت ترايدد فانته. وينه؟ هناك اللي قدام. لا وقع بس لحم زومبي. بس لقينا جولد هواية. ايرون صار عندي 3 ايرونات بس. والله الكيف العادي احسن. الكيف العادي انا اقول احسن. يلا امشي نروح لكهف عادي نسوي. نص ساعة. اي نص ساعة. نص ساعة شباب، هاي حنكمل تصوير. كتبوا شباب على الفيديوهات. هسه نسوي رحلة كافية تلخ 10 دقايق. لسه افرغ الاغراض. يلا خلنا نسوي تشيست. حسوي بكاكسين دايموند. انت ايش قد عندك؟ انا عندي بس 2. لا 5. طيب ساسة دايموند. هاي بكاكسات دايموند. هاك بكاكسلك وبكاكسلي. اعطيني الفحم، اعطيني اياه. اعطيني اياه. اعطيني اياه بعد. وانا يلا وقف اصعد فوق. احط الاغراض بلا فراني طبخا. ليل نهار عادي. اقول لك الفحم اختفى من عندي. ما ادري. ماكو. حط ذني كلهن. اي ماكو.
امشي خلينا نصعد لي فوق، روح لكافيه خلينا نسوي، او نسوي سيف ايرون. اديك ايرون؟ لا اكو بس نمشي فوق. شفت كهف. تعال هني. هذي كمان نذر نمشي خلينا نستكشفها. تعال اكو اثنين ايرون. حشوي ثلاثة حشوي بالباب. لكن نمشي نشوف الايرون، نمشي خلينا نطلع رحلة كافيه، انا طلعت ترى. لا تسوي سيف ايرون. سوي سيف ودا نطلع لي كهف ودا اسوي. جيب كرافتنج تيبل من يمك، كرافتنج تيبل. وين؟ جيبها جس؟ جوا بالطابق الاخير. حنزل؟ عطنا ناس صاعد. حتى لقيت فحم هواية. هذا البكاكس يحتاج دائما خاف يتكسر. لا انا لا ما عندي خشب، او في الخشب عندنا كرافتنج تيبل وعندي ستيك. جي جيب بس كرافتنج تيبل عود اسوي فرن من يروح. تبقى امك اشوف هاي مال نذر واجي اني. الجست بي خوذة وابسيديان. لا ما نقدر. هاي شباب راح ادخل لي النذر. نكسر كله كامل، هاي بسدانة واحدة بس. اثنين. شو باي خلينا نكسرها. ندخل للنذر شباب، ندخل للنذر لما بقي على الحلقة القادمة. شباب حنخليها على الحلقة القادمة مال النذر، على الحلقة القادمة. هاي اشتعلت البوابة، بوابة النذر. صوتها يخوف. دايم صوتها رعب. ها شباب وصلنا لنهاية الفيديو، نتحملنا تحطون لايك وتشتركون بالقناة، والحلقة الجاية ان شاء الله حتكون النذر، ان شاء الله حتكون النذر والاغراض الايرون. باي باي شباب. باي باي شباب والسلام عليكم.